الابتدائيه ديال سلا باش يطلقوا السراح ديال الزوج ديالي بان وليداتو راه محتاجين ليه بزاف، وليداتو محتاجين ليه بزاف، والوالده ديالو والوالد ديالو محتاجين ليه بزاف باش يكون معاهم، حيت هو المعين ديالهم الوحيد، والمعين هو الله، لا علينا ولا عليه ولا امه محمد كامله. كنطلبوا من المسؤولين باش يديروا اعاده النظر في هذا الملف هذا، ونطلبوا من سيدنا حتى هو يكون معنا في التضامن هذا ويعطي الصوت ديالو باش يديروا اعاده النظر في هذا الملف هذا. النظر ديالنا في التحقيق داز بحال التصرفيقه في الوجه، ما عرفناش كيفاش داز هذا التحقيق. السيد 4 ايام هو في لوبيطال، نعس في دارو الجمعه والسبت، الحد 2 مشى داو راه الاعتقال. القضيه ديال سحب الفيديوهات ما سمعتهاش انا حتى اليوم الصباح، عاد دريت بها وما عرفتش شنو بالضبط شنو كاين في المشكل ديالها. لسائق القطار الحريه الفوريه، لسائق القطار الشعب يريد صراحه العربي، الشعب يريد صراحه العربي. حنا دابا انا امام المحكمه الابتدائيه اللي غتتم فيها محاكمه ديال الاب ديالي. الانسان اللي ما دارش غلط علاش غادي يتحاكم ولاش غتنسب ليه داك التهم؟ حنا بغينا نطالبوا بالحق ديال بابانا، الحق لانه هو بريء، ما عندوش حق، ما عندهمش انهم علاش انهم يحاكموه. بغينا اطلاق السراح ديالو وبراءته تبان، حقاش على ما حسب ان اخر مستجدات كيقولوا بان شحال من حاجه كانت منفيه بمصطلح العباره. خاصنا تكون عداله انتهازيه، خاصها تكون عداله صريحه بدون اي ضغوطات خارجيه. الهم ديال سحب لي فيديو من العلبه السوداء حنا ما عرفتش بصراحه، ما عرفتش ان الامر واش يكون بصح ولا ما يكونش بصح، ولكن حنا تنطالبوا الا كانوا دي فيديو خاصهم يبانوا. العربي ليش اللي كنعرف انايا من صغر ديالي هو انسان طيب وخلوق وبشهادات الجميع، ومنهم المكتب الوطني للسكك الحديديه اللي عطاه شهادات كتدل على هذا الشيء. فهو شخص مواظب على العمل ديالو وكيعرف بحق المسؤوليه اللي كيهز على كتافه من يلاه من كيخرج من باب دارو. الريش العربي انسان نزيه، انسان متخلق، ما يمكنش يدير خطا بحال هذا، انسان عنده تجربه ديال 30 عام ما يديرش خطا بحال هذا. فانا كنطالب فورا باطلاق السراح ديالو، فهو يا مظلوم ومظلوم ولا للظلم لا للظلم، وكنقول وقف معنا يا جلاله الملك، ما ليناش من غيرك بكل صراحه. الريش العربي مظلوم مظلوم مظلوم، وقف معنا. حريه للعربي، حريه للعربي، حريه للعربي، حريه للعربي، حريه للعربي، حريه للعربي. كنتمنوا انه يطلق السراح لبابا، وبابا ما داير والو بانه شادينو في سميتو وما داير والو. كنتمنى انه يطلق السراح ديالو، وحنا مآمنين بالسراح ديالو.